بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. الحالة دي أنا عرضتها أول حالة من مجموعة حالات وعنونت لكل حالة بعنوان اللي هو التيك هوم مسج. وأول حالة كان الهيستوري أوف كونسيرن، يعني هل الهيستوري ممكن يبقى له دور مهم جدا في طريقة تفكيرك وطريقة تشخيصك. هي دي التيك هوم مسج. تاني حالة اللي هي الاوفر تراستنج او بين قوسين الفوتو فوتو ايه؟ لا الدكتورة حنان بتكتب او بين قوسين الاوفر كونفيدنس، ان انت يبقى عندك ثقة ان انت شفت الحالات دي كتير وهي الحالة دي كذا. فده التيك هوم مسج بتاع الحالة دي. الحالة الأخيرة سي ناثينج سندروم، المصطلح اللي أنا اخترعته، اللي هو بعض الحالات اللي هو ولا انت شايف حاجه ولا انت حاسس ان في برايمري ليجن في الموضوع ومش عارف الدنيا ماشيه ازاي. اخر حاله بريزنت ان بوك ابسنت ان مايند، يعني حاجه كده من الميديكال ليتريتشر او الدرماتولوجيكال ليتريتشر بتاعنا، وممكن نكون بنشوفها بس ما انتش مايندد بتشخيصها وما انتش مايندد بالتيرم. فنبتدي بعرض الحالات. الحاله دي عرضناها المره اللي فاتت وقلنا ان دي بنت كانت 19 سنه وجايه presented by sudden eruption في الفوتو exposed sites من جسمها اللي هو الابر limbs والفي شيب والفيس، وان الراش ده كان نوت اتشي وكان بابلو سكويمس ومفيش اي ساينز للاندرلاينج سيستميك افكشن، وان المريض عمل ريبورت للابيسودز او ريسنت ابيسودز اوف فيفر. دي المعلومات اللي انا حطيتها قدامك في الحاله دي. وبعدين بالفحص تبين انه لا، ده فعلا ان دي فوتو سنسيتيفيتي. طب عرفنا ان ازاي فوتو سنسيتيفيتي؟ ان الجزء المعرض للشمس هو المصاب والجزء الكفرد هو تقريبا سبيرد. وبناء عليه ده المنظر الكلينيكال في البنت 19 سنه. وبعدين قلنا ان احنا في اللحظه دي انا اقدر اقول ان انا عندي فوتو سنسيتيفيتي، لكن فوتو سنسيتيفيتي هي مش تشخيص. فوتوسنسيتيفيتي ده رياكتيف باترن او رياكشن باترن، وهو يعني نقدر نقول امبريلا تيرم وتحته امراض كتير جدا جدا جدا. فبناء عليه الفوتوسنسيتيفيتي اتس نوت ا دايجنوزس يعني. واحنا هنا جبنا السلايد ده المره اللي فاتت وقلنا ميديكال ترمينولوجي، هنتكلم شويه كده على شويه ترمينولوجي، وقلنا يعني ايه فوتو سنسيتيفيتي، وان الراش اللي هو يعمل فوتو سنسيتيفيتي يبقى اسمه الفوتو ديرماتوزس، والجمع فوتو ديرماتوزيز، ولو الراش ده فيه اكزيما او فيه اتشنج يبقى فوتو ديرماتيتس. وقلنا لو عندي سسبكتد اليمنت للقصه دي يبقى اسمه فوتوسينستايزر. وقلنا عندي تو تايبس اوف رياكشن، واحد immunological وواحد toxic by its nature. فالاميونولوجيكال اللي هو فيه الرجي ده يبقى اسمه فوتو الرجيك رياكشن، والفوتو توكسيك ده ما فيهوش اي دور للاميونيتي خالص، ده نتيجه التوكسيسيتي بتاعه الدراج او الحاجه اللي لمست الجلد وتفاعلت مع الشمس دايركت. وقلنا ان في حاجه اسمها الفوتو اكزازربيتد، يعني هي حاله بتزيد بالتعرض للشمس، وبدانا نحط ال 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 الامراض تحت الامبريلا دي. وقلنا ان الفوتوسنسيتيفيتي may be primary، حاجه زي البوليمورفيك لايت ايربشن وزي الاكتينيك برورايجو والسورال ارتكاريا، وفي حاجه زي الاكسوجينوس كوزس، يعني انت اخذت دواء وبدا يعمل مشكله زي الفوتوتوكسيك دراج ايربشن او الفايتو فوتو ديرماتايتس. وقلنا ان في امراض ميتابوليك زي البورفيريا، ان هو ده ميتابوليك ديس اوردر وينتج عنه فوتو سنسيتيفيتي. وقلنا ان في الجينيتك امراض جينيتك زي البلومز والزيروديرما بيجمنتوزا، البلومز سيندروم. وقلنا الفوتو اكزاسربيتد زي ال اي وزي الدريير. ودي كلها امثله للامراض اللي هي ممكن تسبب فوتو سنسيتيفيتي. فلازم تبقى انت مايندد بيها، علشان لما بتيجي حاله فوتو سنسيتيفيتي انت بتفكر كده. فبالنسبه للحاله اللي معانا اكيد لا هي ميتابوليك ولا هي جينيتك، لان البنت 19 سنه
والبرزنتيشن اول اوف سادن. فيبقى انا افكر في برايمري، هل هي حاله بوليمورفيك لايت ايربشن؟ والله وارد. بس هل ممكن يبقى في دراج؟ وهل ده فوتو توكسيك دراج ايربشن؟ والله وارد. هل البنت لا قدر الله تبقى ال اي وده فوتو اوكساسربيتد؟ برضه والله وارد. يبقى كل دي امثله في دماغك، والهيستوري والكلينيكال والانفستيجيشنز هم اللي هيوصلوك لتشخيص النهائي. فانا حبيت اعرض الحاله بالشكل ده، وابدا اقول لك لا خلي بالك ده في فلاش باك بقى. هبدا ادي لك الجزء الهيدن من السيناريو، وانا قصدت انه يبقى هيدن علشان تفكر وتبيلد اب يور ثينكينج معايا بالشكل ده. ما هو لو اوبن سيناريو من البدايه تقول الله ما هي سهله اهي، لكن هو العرض كان بهذا الامر علشان تفكر. البنت دي من شهرين كانت جات لي انا نفس العياده اللي انا قاعد فيها دي، وكان عندها هير فول بشكل قوي جدا، وراحت لدكاتره كتير علشان الهير فولينج، وكل الدكتورز اللي يديلها هير تونكس واللي يديلها فيتامينز وهكذا. لكن انت لما تلاقي حاله هير شيدنج تسال نفسك سؤال، هو ده تيلوجين افلوفيوم مبدئيا يعني ولا اناجين؟ الناس اللي نظرها حاد جدا ممكن يعرف التيلوجين هير بعينه، بيلاقي الفلاسك اند دي بيجمنتد روت بتبقى باينه حته بيضاء، الروت ابيض. لكن هو الاصح والادق ان انت تحط تحت الميكروسكوب وتبدا تشوف التيلوجين الهير ده في اغلبه تيلوجين ولا في منه اناجين ولا في وضعه. فلو هو تيلوجين هير خلاص يبقى احنا قدام حاله تيلوجين افلوفيوم. لكن في الحاله دي كان الشعر المحطوط في الترايكوجرام ده اناجين هير، وبالتالي انا عندي هنا حاله اناجين افلوفيوم مش تيلوجين افلوفيوم. كمان بالدرموسكوبي، والدرموسكوبي بقى بصوا يعني اهميته تكمن ان حتى في بعض الاساتذه اثناء عرض الحالات دي بدا يقول لا يعني اصل الدرموسكوب ده يعني مش واضح بالنسبه لنا. طب يعني الدرموسكوب هنا انا مش شايف، انا شايف انه ممكن يبقى فيه سورايتك ليجنز او ممكن يبقى فيه ال اي لايك ليجنز. لكن شطارتك في الدرموسكوبي تخليك تقول لا انا هنا شايف في فيلاس هير، وشايف بقى ان في كوما شيبد هير واضح جدا، وفي كوركوسكرو هير باين جدا، وفي سلايد سكيلينج، وفي سلايد اريثيما في الباك جراوند. وده منظر تاني نفس الكلام، الكوما شيب والكوركوسكرو هير والاريثيما والسلايد سكيلينج. الكلام ده بالمنظر اللي انا عرضته ده هيشير لوجود تينيا كابيتس ان ادلت. يعني المنظر ده كده يقول ان احنا قدام حاله تينيا كابيتس ان ادلت بالترايكوسكوب، بمجرد الترايكوسكوب. لكن انا علشان اعرض حاله في المؤتمر كان لازم الحاله تكون متقفله، فعملت كمان الكي او اتش وطلع بوزيتيف. الكي او اتش هنا اهو الهايفل ستراكشرز اتس بوزيتيف، فدي حاله تينيا كابيتس ان ادلت. وبناء عليه لما شخصت انا الحاله دي قلت طيب خلاص انا هدي البنت الجرايزوفلوفين، وحسبت لها الجرعه على حسب وزنها، وخدت الجرايزوفلوفين فور 6 ويكس، وبالتالي الهير شيدنج وقف والبنت اتحسنت جدا وقعدت بقى 100 100. وللاسف جات لي بعد اسبوعين بالراش اللي انا عرضته في بدايه الامر. فاذا الحاله هنا خلي بالك من الدراجز. هل الجرايزوفلوفين سبب مشكله للبنت دي؟ هل ده دراج ارابشن من الجرايزوفلوفين وهيظهر بعد شهرين، ولا هل دي حاجه تانية؟ هل مثلا لا قدر الله دي دراج انديوزد لوبس؟ اكيد الفكر اللي جه في بالي از ا فيزيشن انه may be drug induced lupus، وبناء عليه ده اللي كان suggested work up اللي انا مارسته مع البنت دي، ان انا هطلب لها سي بي سي واي اس ار وان اي as a screening tools for lupus. ما هو جايز يكون عندها idiopathic lupus واحنا مش عارفين، وهو exacerbated مع الدراجز ولا حاجه. وبعدين نطلب الانتي هيستون علشان انا شكيت ان دراج انديوزد الاي، وطلبت الكومبلمنت وشرحت في المؤتمر أهمية طلب الكومبلمنت في الحالة دي، إنه مهم جدا. الكومبلمنت لو طلع نورمال الحمد لله، لو طلع لا قدر الله لو ده بيعزز فرص إن ده إديوباثيك اللي إيه من البداية، يعني هي اللي إيه وهيدن بقى أو ما كانتش مانيفستد
وهكذا. لكن لو الكومبلمنت طلع نورمال ده بيبقى بيخلي الدراج انديوزد اي اوف فيفربل بروجنوزس وفيفربل دايجنوزس، يعني بيبقى مستساغ از ا diagnosis. السي بي سي طلع يعني كويس ومعقول ابارت من مايلد انيميا. الاي ان اي طلع بوزيتيف في الحاله دي، والتتر بتاعه كان 1 ل 320. وبعدين الاي اس ار اللي هو يعني مايلد اليفيشن، واليورين، ونعمل يورين في الحاله دي كمان علشان نطمن على الكدني. اي حاله لوبس، بص بقى، اي حاله حتى لو شاكك فيها انها لوبس اعمل يورين. اعمل يورين مهم جدا. لو عندي البومينوريا او بروتينوريا انت هتشك على طول في الجلوميرولو نفرايتس. والانتي هيستون طلع بوزيتيف في الحاله دي. لما تكولكت اب الداتا بقى ان انا عندي دراج معروف عنه علميا انه ممكن يدخل في دراج انديوزد اللي هو الانتي فانجلز عموما او الجرايزوفلوفين، وعندي بنت دي فيميل وجالها راش في الفوتو اكسبوزد سايتس، والراش ده مش اتشي، والراش ده بابيلوسكويمس يعني واخد صفه السب اكيوت والاي ان اي طلع بوزيتيف شويه، والانتي هيستون طلع بوزيتيف خالص، والسي بي سي مايلد انيميا. يعني حاجات كده تجمعها مع بعض تقول احنا قدام حاله دراج انديوزد اهميه العرض الحاله دي حاجتين. اول حاجه ان التينيا كافيتس does exist in adult، ده مهم. ومش بس does exist in adult، does exist in healthy adult. يعني حتى كان زمان يقول لك لما يجي في الادلت يبقى ده الادلت ده فوتو عفوا اميونو كومبرومايزد وعنده ادفانسد دايابيتس او هو حاله لوبس وبياخد ستيرويدز او وات ايفر. لكن هيلسي فيميل ويجي لها تينيا كابيتس ده وارد وبنشوف وادينا بنعرض. فبالتالي انت من غير منظار او من غير دلموسكوب هتوه قوي. وحالات زي دي احيانا تتشخص كمان على انها سورايسيس او سيبوريك درماتايتس في السكالب وهي تينيا كابيتس. وده اللي بيخلي مفهوم التينيا كابيتس ان ادلت له diversity of presentation. يعني ممكن يميمك سورايسيس، ممكن يميمك السيبوريك درماتايتس، ممكن يميمك الاكزيما جنرالي، ممكن يميمك حتى الفوليكولايتس دي كالفانز، ان هو ميميكر لانه بيتاخر تشخيصه وبيتاخد علاجات غير مناسبه فبيجي بقى تيبيكال برزنتيشن. دي اهميه عرض الحاله. الحاله الثانيه انه خدنا جرايزوفلوفين والحاله دخلت في دراج انديوزد فكونك تربط العلم ببعضه دي حاجه في غايه الاهميه. دي البيبر اللي احنا نشرناها وانا كنت عرضتها، اللي هو الكو اكزيستنس ما بين البيديكولوزيس كابيتس وتينيا كابيتس ان ا هيلثي ادلت فيميل. تقدروا تدوروا عليها على النت، والحاله دي ريسنت لسه منشوره من الشهر اللي فات. نشرتها انا والدكتور راجح بتعاون مشترك كده. الحاله كانت حالتي وهو ساعدني في الكي او اتش والكالتشر والحاجات دي، والراجل كان معانا في نشر الحاله فله منا كل الشكر. وحاله فيري انترستنج. قد تبدو للبعض انه العنوان سهل، يعني ايه لما يبقى في بيديكولوزيس كابيتس وتينيا كابيتس ان ادلت يعني. بس على فكره تو بيست اوف اور نوليدج دي الفيرست كيس ريبورت بالشكل ده. يعني الكيس ريبورت تينيا كابيتس وبيديكولوزيس كابيتس مع بعض في حاله واحده. دي يعني تو بيست اوف اور نوليدج دي الفيرست كيس ريبورت اوف ساتش برزنتيشن. تاني حاجه انها ادلت هيلث فيميل. والثيوري اللي احنا حطيناها بتقول هل ممكن البيديكولوزيس كابيتس يشتغل ككارير للفنجس؟ يعني ال الاكل اللي بيعمله في السكالب ده والبلاد ميل اللي بياخدها دي هل ممكن يبقى مدخل لادخال الفنجس؟ هل هو السبورز تبقى محموله على الكيوتيكل بتاعه؟ كل دي نظريات واحنا عرضناها في البيبر دي. وبكده خلصنا اول حاله من ضمن الاربع حالات في المحاضره دي اللي هي اللي كانت شيقه جدا ونالت اعجاب الكثيرين. يعني تاني حاله اللي هي الاوفر تراستنج
بص بقى كده، دي بنت 27 سنه وعينيها ملونه اهي وبعيالي، وعندها الشامه دي بقالها سنين. يا دكتور انا عندي الشامه دي، ده بقالها سنين قوي، تمام، ونوت ديسشارج ونوت اتشنج ومفيش اي تغير فيها، ولا ريسنت تشينج ان لا كلر ولا ابييرنس ولا ديسشارج ولا حاجه خالص. آه طب دي حاله تشخيص هو. طب دي حاله تانية، وده كان راجل 35 سنه وبرضه جاي بالوحمه دي، يا دكتور ده بقى لها عندي سنين، والكل بيبقى يجي على فكره فور كوزمتيك كونسيرن، الكل جاي عايز يشيلها بالليزر بالعربي يعني. طيب دي الحاله رقم اثنين. الحاله رقم ثلاثه 55 سنه وجايه برضه بحاجه seems to be compound nevus، يعني انت لما هتشوف دي حتى في اطلس هتقول دي compound nevus، يعني لا هي جانكشنال ولا هي بتاع ده، هي الكومباوند نيفس. طيب وبعدين جات لي الحاله دي برضو على النوز وبقى لها سنين، برضو شوف الهيستوري، بتقول لي يا دكتور دي بقى لها سنين عندي، سنين يعني، ولا كبرت ولا صغرت ولا ديسشارج ولا اتش ولا حاجه. فبالتالي احنا يبرز دور برضو الديرموسكوب ده اهو في الحالات دي. هل الحالات دي من بعيد كده هنقول دي كلها كومباوند نيفاي، ولا هل الحالات دي هتحتاج مننا باثولوجي كلها؟ يعني اي حاله اقول له لا ده انا لازم اشيلها بإليبس واحللها، خلاص يبقى اشيلها بإليبس واحللها، ولا اخد لها بانش بايوبسي، ولا اشيلها بالليزر على طول، ولا تعمل ايه؟ ما هو من غير درموسكوب، لازم درموسكوب لازم. والله بصي يا دكتوره ايمان، حاضر انا هعمل محاضرات في الدرموسكوب عينيا، بس انا عملت محاضره انترودكشن على اليوتيوب ما شافهاش ناس كتير وموجود على اليوتيوب شانل يعني. انا بعمل احصاء دايما، يعني دايما بحب في شغلي الاحصاء والاستاتستكس، حتى في شغلي هنا في العياده كل شويه اعمل استاتستكس على المرضى وعلى الشغل وحاجات كده. فماشي هنعمل ان شاء الله. آه حاضر حاضر، ما عندناش درموسكوب، لا تشتري درموسكوب يا حلوه يعني الدرموسكوب لازم نجيبه، وهو كتول على فكره مهما يبدو انه غالي لكنه مهم، لكنه مهم، فلازم. فبذمتكم الحالات دي هل ليها مخرج معايا غير الدرموسكوب؟ ده حتى زمايلنا بيقول لك ايه، ده اصله يعني مش هيرضوا ان احنا نعمل لهم باثولوجي، وده كلام منطقي، ومش منطقي ان كل حاله تجي لي اعمل لها باثولوجي يعني. وهو ده اهميه الدرموسكوب، ان انت تشوف الحاله اللي مستاهله تتشال وتتحلل، والحاله اللي تقول لها روحي انت كويس. تمام. فاكرين زمان الجماعه المصريين بقى هيشوفوا ابحث مع الشرطه دي، هو جيلنا احنا ما اعرفش جيلكم انتوا ولا الناس اللي اكبر مني وبتتابعنا ولا ايه. كان في زمان قصص وروايات كده، ويجي ابحث مع الشرطه، حد فاكرها يعني ولا انا لوحدي؟ جيلنا برضه من بتقول لك ده كان جيلنا برضه. فلاش، صح. كان في حاجات فعلا اسمها روايات فلاش وحاجات كده، ويجي يقول لك ابحث على الشرطه. تمام. انا على فكره وانا بعمل الديزاين بتاع عرض الحاله دي جه في بالي فدورت على النت وجبت فلاش وسماش والحاجات دي وحطيت الصوره. قال لك ابحث عن اللص الخطير اذا علمت ان له وجها نحيفا جدا وانفا دقيقا واذنين كبيرتين وعينين ناعستين وفما صغيرا. انتوا ايه رايكم؟ فين الحرامي؟ رقم كام؟ لان انا هستعين بنفس الفكر ده في الاربع حالات اللي عرضتهم دلوقتي. انا عندي اربع متهمين، فاقول لك هم كلهم كومباوند نيفاي ولا فيهم مصيبه؟ الناس بدات تقول لك ايه؟ ثلاثه. ثلاثه سهله صح، ما هو ثلاثه فعلا، لانه وجهه نحيف ومناخيره صغننه ودانه كبيره وعينين ناعستين. يا دكتوره امل انت الدرموسكوب بتاعك معايا بقاله كتير، يعني ابعت حد ياخده مش هقول اكتر من كده. آه ماشي. ادي عرض الحالات اهو، ادي المتهمين، خلاص، كيس 2 و3 و4 و5.
انا بعرض لك المتهمين وبقول لك من فضلك، بس الناس اللي بتشخبط دي انا يعني بتعب قوي علشان اعمل بنفصل يا جماعه والله. الناس بتشخبط ليه؟ ماشي تمام كده. ادي الاربع حالات قدام حضرتك ومعنون، وعلى فكره لخبطتهم لك يعني بادئ بكيس 2 وكيس 3 وكيس 4 وكيس 1، يعني حتى مش عارضهم بالترتيب يا حلو. تمام. ابحث عن المتهم، ابحث عن المتهم. شايفين الكرايتيريا اللي حطها لك فلاش وسماش والحاجات دي، وقال لك الحرامي له اذنين كبيرتين وانف. احنا في المالجنسي عندنا كده في العموم، في العموم، يعني مش بس ميلانوما. يعني لما الاقي اتيبيكال بلاد فيزلز مكان مش مكانها يبقى انا اشك. لما الاقي بيجمنتيشن في حته دون حته، ده حتى يقول لك لو في اكسنتريك بيجمنتيشن، اكسنتريك طرفي، ده انت تشك في المالجنسي. وبالذات لما ياخد اشكال مختلفه، ياخد جلوبيولز وياخد جلوبيولز متباينه في احجامها، او يبقى له ستير بيرست افكت بس في ناحيه اكتر من ناحيه، او بيسموه الريجريشن ستراكشر. كل ده من الحاجات بتاعت الميلانوما اللي انا عمال اقولها. او لما تلاقي ألسر، او لما تلاقي ايروجن، او يعني كل التوصيفات اللي انا عمال اقولها دي، هو الحرامي اللي له اذنين كبيرتين وله انف بتاع. وانت ما عليك غير انك بتشوف بالدرموسكوب، واللي تشك فيه تلقطه تقول ده الحرامي احتمال يبقى هنا والله او لا. فالناس هنا بيجيب الحراميه، الناس هنا بتقول لك ايه بقى 4 و2، وفي ناس تقول لك ده رقم معرفش كام، اي حاجه اي كلام. ما هو انت لازم تبقى فاهم بيزك، لازم تعرف مواصفات الحرامي. انا الدرموسكوب ده مش بفتح وابص كده وخلاص، لازم مواصفات الحرامي ابقى قاريها وابقى شفتها مره مرتين في ويبينار في كتاب، وبعدين ابدا امارس على عيان بقى. كل عيان يخش لي احط الدرموسكوب عليه حتى لو ما بيشتكيش، هتلاقي نفسك اوتوماتيك كده بقيت شاطر خالص. هو المشكله انا هعرضهم بقى بشكل اكبر. ادي كيس واحد، خلينا في كيس واحد. الحرامي ده منظر حرامي بذمتك؟ يعني واحد ده راجل بريء جدا. يعني بص يعني تقريبا في سيمتريكال ديستريبيوشن للبيجمنت تقريبا. ممكن واحد يجي يعترض يقول لك لا يا عم اصل الحته دي غامقه شويه. ما هو خلي بالك من زاويه التصوير، بعدين الغمقان ده مش واصل للطرف، يعني الطرف هنا سليم، فهو عامل زي التشيكر بورد. ماشي، ده انت حتى لو ما فيش لا بلاد فيزلز ولا ايروجنز ولا في دارك جرايش كلر ولا ما فيش حاجه، سليم بريء. طب اللي بعده، انا اللي غاظني بصراحه لقيت ناس قالت لك ده رقم 2 فيها مشكله. ده هاني كومبينج يا جماعه عادي جدا، وانا شايفه هوموجينس اول ثرو. مش معنى انه جاي على الطرف، ما هو جاي على الطرف من هنا وجاي على الطرف من هنا، وهو الحته زنقه والتصوير يعني مش، يعني انا متذكر الراجل ده كان هنا اهو. الدرموسكوبي مش قاعد كويس، لكن كل ده اتس نورمال، اتس نورمال فاريانت. مين اللي بيقول فيها ايه؟ فيها غامق وفاتح. يا دكتوره ايمان، ما هو طبيعي، طبيعي ممكن الاقي في النيفاي غامق وفاتح، لان انا لو عندي البيزكس بتاع الدرموسكوب هعرف ان انا كل ما اللون عفوا كل ما البيجمنت يبقى فوق سطحي كل ما لونه يبقى مور دارك، كل ما يبقى عميق كل ما يتدرج من الدارك للبراون لللايت جراي للبلو، لو تحت قوي بقى يبقى بلو ان كلر. طيب نيجي الرقم 3. رقم 3 ده بريء ولا مش بريء؟ بريء جدا. ايه اللي فيه يعني عجيب؟ مفيش فيه حاجه عجيب. هو في البيجمنتيشن بالباترن بتاعه، اللي هو يعني ممكن تسميه ايه، جلوبولار باترن شويه، او كومبايند باترن، او يعني كومبايند ما بين الريتيكولار وما بين الجلوبولار. كل دي توصيفات للدرموسكوب، لكن هو ما فيهوش دينجرس ساينز. لكن بص على رقم 4، بص على رقم 4. بذمتك ده منظر حميد؟ قالت لك وفاء، قالت لك فيه ملامح الاشرار. بص كده
شايف البلاد فيزل دي؟ شايف البلاد فيزلز اللي داخله دي؟ ماشي. ودايما البلاد فيزل لو خد الليجن من قلبه لحد نصه تقلق. يعني لو طرفي كده زي ده ماشي يعدي، لكن اما يبقى ماشي ماشي زي السلم والتعبان واصل لحد النص كده، لا تعالى ده انت عندك مشكله. ده انت في وايتش ستراكشرز هنا اهي، وعندك البيجمنتيشن واخده حته، والبيجمنتيشن هنا ايه؟ بلوش، لونها بلوش. تكونش في مشكله، يبقى انت عندك مجمع اكتر من حاجه، من حاجات من ضمن حاجات المالجنتس. طالما جمعت اكتر من حاجتين يبقى انت هنا ايه؟ بتشك. وطالما بتشك يبقى بايوبسي وباثولوجي. يبقى انا من 4 حالات واحده بس اللي هقلق المريض واقول له لا ده احنا هناخدها لك عينه، وال3 حالات اروح خلاص بعمل لهم تحري وطلعوا سلام زي الفل. تصدق المريضه دي والله العظيم، والله العظيم انا فاكر المريضه دي كويس جدا. المريضه دي كانت جات لي مش تكشف، المريضه دي كانت مرافق للمريضه اللي هتكشف اللي هي بنتها. وبنتها يعني شوفوا انا هحكي لكم هنا على الحدوته دي عشان تعرفوا العمليه بتيجي ازاي. بنتها كان عندها هيدرادينايتس سابرتيفا، وحطت لها بروجرام العلاج وكان الحمد لله مايلد، وقلت لها تعملي ازاله للشعر بالليزر وتاخدي العلاج وتحافظي وتخسي وحاجات كده، والبنت اتحسنت جدا بفضل الله. وامها بتقول لي بص يا دكتور انا عايز اشيل دي بالليزر، المريضه دي اللي انا عارضها قدام حضراتكم دي اشيل دي بالليزر. فانا متعود قبل ما اشيل لا تعالي نشوف ده ايه الاول، ما بسلمش وما بعملش اوفر تراستنج من بعيد دي كومباوند نيفس واشيلها خلاص، ما مش متعود على كده. وقمت واخدها باثولوجي، واخدها بانش خلاص. وطلع الايه، بص كده صوره بالباثولوجي مره ثانيه. شايفين البلاد فيز بالدرموسكوبي عفوا، البلاد فيزل شفت تخني ايه يا جدع وواصل لحد النص. وبعدين خلي بالك، خلي بالك تركه بقى، ترك. هي كلينيكالي شبه البي سي سي، برافو عليك الدكتوره ألفت، كلينيكالي شبه بس مش قوي. يعني ممكن واحد يقول لك لا يا عم ده كومباوند نيفاي. لما تيجي تستخدم الدرموسكوب كده دي تركه يعني. لما تيجي تحط، احنا بنلمس الجلد احيانا وتبص، لكن ممكن تخلي سبيس ما بين الجلد والديفايس، بالذات لو حسيت ان في فاسكوليتشر، علشان لما بتضغط عليه الفاسكوليتشر دي بتختفي. يعني دي تريك كده او تب للناس اللي بتشتغل وعندها درموسكوبي. يعني لما تلاقي فاسكولار ليجن ما تحطش على الجلد، خلي فيه مسافه واشتغل بالايه بالبتاع ده اهو، اشتغل بده تمام. قرب وبعد كده لحد ما ايه، لحد ما تشوف، لكن مش لازم تلزق يعني في الجلد. شايف الدرموسكوبي هنا؟ يمكن هنا في المنظر ده انا خافف ايدي شويه، ارجع لورا كده، بص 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 المنظر ده، يمكن الدرموسكوبي ده هو نفس الليجن، انا ضاغط العدسه شويه، لكن هنا بص انا رافع ايدي فالفاسكوليتشر بانت اكتر. مفهومه؟ الكلام ده مش هتلاقيه في الكتاب، مفيش كتاب هيقول كده، ده من الاكسبيرينس. طيب اظن الدرموسكوبي يعني بص واضحه، يعني دي بلوش هنا اهي، ودي الكارت ويل، الحتت اللي زي دي بيقولوا عليها الكارت ويل لو هتكبر الصوره قوي. وساعات على فكره يعني الدرموسكوبي ده قدره تكبيره 10 اكس مش العالي قوي، فممكن تلقط بيه بموبايل ايفون او بادابتور او حاجه وتحط الصوره على الكمبيوتر وتكبرها انت بقى، عيش مع نفسك بتلاقي الامور اوضح بكتير. فيعني ممكن ده الكومبايننج ما بين الديجيتالايزد درموسكوبي والمانيوال اللي زي ده. تصور بصوره بجهاز زي ايفون ولا حاجه نضيف، حط على الكمبيوتر وكبر، بيبان برضه. مش هقول لك يا ايمان تشتري نوع ايه، احنا على الهوا، بقول لك على الخاص. بس ما علينا، ده الدايجرامز. بذمتك الدايجرام اللي على اليمين ده يعني ده بتاع الكتب. لو انت راجل ما بتفهمش في في النيله، مش عارف النهارده ما بجمعش، ما بتفهمش في الدرموسكوب، بذمتك الدايجرام ده محتاج يعني حاجه؟ اهو ده اللي موجود في الكتاب،
تعالى كده، او قال لك ده البلاد فيزل اهو اربرايزد، والابيض ده حاجات بيضة، خطوط بيضة او ريجريشن ستراكشرز او حاجه بيضة، دي بترسمبل الالسر لو هي نودولو السرتيف تايب. والازرق ده الجلوبيولز الزرقاء، سواء مختلفه في حجمها كبيره ولا صغيره. ارجع يا سيدي للصوره اهي، انا حتى مش هرجع، انا جبتها لك اهي علشان تقارن انت بين الرسمه اللي مرسومه توضيحيا وما بين اللي انت بتشوفه واقعي. ادي الابيض اهو، تمام، ده كل ده ابيض او الوايتش ستراكشرز، وادي الدارك جلوبيولز اللي هي البلوش، وادي البراونش، وده معناه ان الجزء البراونش ده مور سوبرفيشال، يعني البازيلويد بيزل سيل كونفيجوريشن هنا مور سوبرفيشال، وده طبيعي لان هي بتنتشر. والجزء اللي في السنتر مور ديب، فعشان كده اللي مور ديب بيبقى لونه بلو، والمور سوبرفيشال بيبقى لونه براون. وادي البلاد فيزل اهو، جاي تخين واربرايزد. اربرايزد يعني جاي عابر من حته لحته، عامل يعني ماشي بمساحه سيميلاريتي غير عاديه، غير عاديه. بس خلاص قمت واخدها باثولوجي يا سيدي. وعلى فكره ده قبل وبعد، يعني قبل ما اخدها بانش ده اللي على اليمين، بعد البانش بشهرين ده منظرها. يعني حصل لها ريجريشن، ما انت خدت من التيومر حته. علشان بس الناس ساعات بتقلق ويقول لك ده تيومر اخد منه هيعمل له سبريد، مش هيحصل حاجه. اهو وادي الصوره قبل وادي الصوره بعد، هي كده ما خفتش، يعني بالمنظر ده ما خفتش بقى، بس مور ريجريس. ومش عايز اقول لك، مش عايز اقول لك ان في حالات ريبورتد ان لما بياخدوا البانش منها وهي صغيره بتخف لوحدها، بيحصل immunological رياكشن بيخلص على الابنورمال سيلز. في حالات ريبورتد بكده، وفي ناس عملتها بسمبل ميثودز زي التي سي اي وخفت. بس ده مش معناه ان انا الحاله دي بالتي سي اي، لا، الحاله دي الافضل برضو اللي هو الموز مايكروجرافيك سيرجري فيها، ده الجولد ستاندرد. بس ادي اهو، يعني عايز اقول لك ان البايوبسي هنا لو هنتكلم بجد هو خدم المريض، مش ما ضروش حتى على المستوى الاكلينيكي معايا. وشوفوا طلعت ايه، شوفوا انا كاتب في الريبورت ايه، بعت لاستاذنا الدكتور حسين بقول له ايه، بص نودولار بي سي سي ولا كومباوند نيفس. ما انا ما عنديش كلينيكال يمشي الا كده او كده، هو بي سي سي ده الكونسيرن بتاعي. لكن ها، يعني ممكن نقول كومباوند نيفس وفيها بلاد فيزل، اللي هو انت يعني كماله ديفرنشال. فاستاذنا يعني شوف قال لك ايه، ده نودولار بيزل سيل كارسينوما. فتخيل لو ما عندكش ديرموسكوب، او خدت الموضوع باوفر كونفيدنس ودخلت على السي او 2 ليزر وشلت، فدي مشكله كبيره جدا جدا. يبقى احنا هنا خلصنا الايتم الثاني. يبقى الحاله الاولى الهيستوري اوف كونسيرن اتكلمنا عليها، الحاله الثانيه الاوفر تراستنج. اوعى الحالات اللي بتجي لك الكومباوند ديفايد تعديها كده، ديرموسكوبك في جيبك وبص على كويس. الحاله رقم 3 سي ناسينج سندروم، ودي حاله انا سبق ليا برضو عرضها على الويبينار، بس برضو في الاعاده افاده. البنت دي كانت بنت 20 سنه وجات لي، ويعني الكلام ده خطير بقى، انا هقول هخرج بره السياق. البنت دي تم طلاقها، يعني طلقت لهذه القصه. انتم متخيلين؟ البنت جايه من ارياف، من ارياف، وبتقول لي يا دكتور انا عندي غمقان، انام اصحى الاقيه موجود، بالليل الاقيه راح، اللي هو عفوا يعني شغل العفاريت ده. ايه يا بنتي؟ طب وريني. طبعا دي بنت 20 سنه وفيري تشاي، فمش عايزه توريني. يعني الجزء اللي انا شايفه هو انا عرضته عليك كده، شويه بيجمنتيشن وشويه حاجات كده، ما انتش شايف حاجه، ما انتش عارف توصف انت شايف ايه. وخلي بالك، طول ما انت مش قادر توصف اوعى تشخص، واوعى تكتب ان شاء الله اسبرين للمريض. لازم توصف ولازم توصل لتشخيص قبل التدخل العلاجي. فانا مش شايف حاجه، وباخد هيستوري من البنت. قالت لي بص بقى، انا رحت تاشير وعملت ميزوثيرابي وعملت ديرمابين فراكشنال سي او 2، كل اللي ممكن تخيله يا دكتور انا عملته علشان البيجمنتيشن ده يروح. انتوا متخيلين حجم المعاناه؟ متخيلين بنت 20 سنه طلقت للاسف الشديد بسبب هذا الامر؟
يعني هي قالت لي بعد كده يا دكتور انا حصل طلاق بسبب انا ما قالوا لي انا يعني معلش في الريف المصري ان فيها عيب او فيها مرض او وبالتالي انا تم طلاق. انت متاكد يعني مشكله. فاول حاجه لازم تعمل فول اكسبوجر للمريض. فول اكسبوجر، انت انا على المستوى ده مش شايف حاجه، شايف بلوتشي ال ديفايند بيجمنتيشن، وشايف شويه اريسيما يعني خفيف. بس ده اللي اقدر اوصفه لك. ايه اللي يجيب بيجمنتيشن للاريثيما؟ ما انتش عارف. فبتبدا تعمل فول اكسبوجر. وبرضه الدرموسكوب يساعدك. لو الدرموسكوب مش هتعتبره درموسكوب، اعتبره حتى عدسه مكبره في بعض الاحيان. فلما حطيت الدرموسكوبي باين قوي التلانجكتيزيا، وباين ان في راستي كلر اللي هو اللون اللي هو بيجمنت ولا هو احمر، الراستي كلر، والتلانجكتيزيا واضحه جدا. يعني ده يقول لك ان في باثولوجي مبدئيا، يعني انه مش دلع بنات، وانه مش بي اي اتش، وانه مش حاجه، ده في باثولوجي بدليل ان في دايليتد بلاد فيزلز. مظبوط. فخليت بقى المساعده تبص، الطبيبه اللي تساعدني كتر خيرها، لا تعمل فول اكسبوجر للمريض، وجابت لي الصورتين دول بالعافيه لان البنت كانت فيري تشاي. وده كان الباك اوف ثاي والباك اوف ني والباك اوف والكالف بالمنظر ده فيه بيجمنتيشن. ولما حطينا الدرموسكوبي لقينا التلانجكتيزيا. تفكر في ايه؟ انا جبت لك الريبورت بتاع الباثولوجي على طول، انا مش عايز ازعجكم، لكن بص انا هنا كاتب ايه؟ تلانجكتيزيا ماكيولاريز ايرابتيفا بيرزنتانس، ده التشخيص الاكلينيكي بتاعي، او سوبرفيشال مورفيا. يعني انا حطيت التو كلينيكال انتيتيز دول يا دي يا دي. سوبرفيشال مورفيا انت ما بتحسش السكليروزس فيها على فكره خالص، بتبقى عباره عن بيجمنتيشن خفيفه، وممكن تلاقي السكليروز ده باين بالدرموسكوبي على هيئه تلانجكتيزيا. ده كلينيكال. او تلانجكتيزيا ماكيولاريز ايرابتيفا بريزنتانس، اسم توصيفي مفيش بعد كده. مفيش بعد كده، اللي هو احد انواع الماستوسايتوزس. واذ بالموضوع يطلع بالتمام اللي هو التلانجكتيزيا ماكيولاريز ايرابتيفا بريزنتانس. الاجيترماتوزس لا، ما تنضافش، ده مش الكلينيكال بتاعه. الكلينيكال بتاعه بيبقى سليت جراي كلر، وبيبقى ماكيولز ويل ديفايند، مش ال ديفايند زي دي. فعلشان كده قدرتك التوصيفيه هو اللي يخليك توصل للمرض. ما انا مش لاقي وصف في الجلديه لامراض يمشي مع دول الا دول، يا مورفيا سوبرفيشال كمان، يا الماستوسايتوزس التلانجكتيزيا ماكيولاريز ايرابتيفا بريزنتانس. ويمكن ده اللي بيفسر شويه الاحمرار هنا. ده رير ساين، ده رير ساين، وان كانت نادره شويه برضو حدوثها مع التلانجكتيزيا ماكيولاريز، هي تحصل مع الماستوسايتوما اكتر، لكن ممكن. الاتروفيديرما اوف باسيني اند بايريني بتبقى ويل ديفايند ماكيولز، وموجوده في الترانك والباك اوف ترانك. تشامبرج ممكن، يعني اللي يفكر في تشامبرج ممكن برضه تلخبطك مع بس مش تشامبرج، لا، اللي هو ال ال الاريثيما انيولاريز تلانجكتودز اوف ماجوكي، اللي هو النوع من انواع البيجمنتد بربريك ديرماتوزس. مش تشامبرج، ده مش الكلينيكال بتاع تشامبرج، لكن اريثيما انيولاريز تلانجكتودز اوف ماجوكي، ده التوصيف الكلينيكي. دي اول حاله. تاني حاله سبحان الله بعدها فتره وجيزه، بنت نفس العمر 21 سنه، وبرضه بنت خجوله جدا، ويا دكتور انا عندي بقع وعملت ميزوثيرابي وعملت ونيلت الدنيا وما فيش فايده. حضرتك خش على المساعده عشان حضرتك تبص عليك. بص كده، بص الدراع عامل ازاي، ال ديفايند بيجمنتيشن وشويه الاريسيما، واخد الدراع كله. بص الترنك عامل ازاي، شوف الابر ليم، شوف الباك اوف ثاي والكالف، كل ده كل ده وبنات وعرايس. خد باثولوجي برضه هتطلع تلانجكتيزيا ماكيولاريز ايرابتيفا بريزنتا ماستوسايتوزس. انت متخيل المانجمنت مختلف تماما
وبرضو انا لما حطيت في الكلينيكال ديفرنشال وبعت للدكتور حسين كدرماتو باثولوجيست اكسبرت، قلت له يا سوبرفيشال مورفيا يا التماب التلانجكتيزيا ماكيولاريس دي، ما انا مش لاقي كلينيكال يمشي مع كده الا كده، والباثولوجي هنا بقى يبان دوره. فطبعا حته سي ناثينج سندروم دي، التيك هوم مسج من عرض الحالات ان انت تطلع بنتيجه. يعني انا يعني بنصح اي عيان، حتى يعني اي دكتور، معلش النهارده انا مجهد فعمال استرسل في الكلام. انا راجل ميل وجات لي بنت و20 سنه ومش عارف اكشف عليها، في مساعده مفيش مساعده، في ممرضه مفيش ممرضه، في مامتها، لازم تعمل فول اكسبوجر وتشوف وتوصف. توصف الاول، وصلت لقدره تشخيصيه بالكلينيكال كلينيكال دايجنوزس ماشي، ما قدرتش يبقى انت لازم تعمل البروبر انفستيجيشن الى ان تصل الى تشخيص، وان تصل الى تشخيص هتعالج. يعني الناس اللي بتقول لك التريتمنت، يا عم انا مش محتاج اقول لك تريتمنت، افتح كتاب يا سيدي، انا بقول لك دي تلانجكتيزيا ماكيولاريز ايرابتيف بريزنتانس، جوجلت وتطلع بالعلاج. لكن كولكتيفلي على الاقل هتقول للعيان ما تاكلش ستروبري، مش هتاكلي فراوله، ومش هتاكلي مانجا، مش هتتعرضي للشمس، مش هتاخدي نون ستيرويدال انتي انفلاماتوري اللي هم الماست سيل سكريتاجوج، صح؟ وهندي لها انتي هيستامين H1 و H2 بلوكرز، ومش هنعمل رابنج، هتستحمي بدون رابنج، ومش هتلبسي حاجات تقيله، وهنويت فور سيلف ترمينيشن اوف ساتش ديسيز. وتتابع العيان كل شويه بسي بي سي وتريبتيز، سيرم تريبتيز، لاحسن تطلع او تقلب بماست سيل لوكيميا لا قدر الله. شفتوا اللي انا بقوله ده كله مانجمنت. هو مانجمنت مش روشته بس، ده تعليمات وروشته علاج وما بعد العلاج. كل ده مهم، كل ده اسمه مانجمنت، بالاضافه للتشخيص. كل ده اسمه مانجمنت، هاو تو مانج such كيس. فادي الحاله رقم 3. الحالة الأخيرة في الحقيقة هي مش من ضمن حالاتي. هو احنا اتفقنا لما جينا، طبعا كان في سيشن عظيمة عظيمة اتعرض فيها الشغل ده في بورسعيد كامب، سيشن رائعة. تخيلوا يعني حد بحجم دكتور حسين حسب النبي، دكتور عزمي عبد اللطيف، أستاذنا الدكتور أحمد صادق، أساتذتنا، وأنا كنت رابعهم، وأتشرف بإني كنت رابعهم كمودريتور للسيشن وكعارض لمجموعة من الحالات دي. الحالة الأخيرة كنا جبناها من الليترتشر، وكان بتوجيه من دكتور عزمي بيه إنه هو يعني عايز يعمل عليها سبوت لايت، فأنا هعرضها على حضراتكم بالمنظر ده. ده طفل 7 سنوات ما شاء الله، بيلعب كورة، وجاله تندر يعني presented with sudden onset of painful red nodules on both soles. نوديولز حمراء موجودة في السولز، والولد he is a passionate football player with group practice twice weekly، يلعب مرتين كورة في الأسبوع. لما نيجي نعرض حالة من الأدب الطبي أو الأدب العالمي، في حاجة دايما اسمها الريد هيرنج. الريد هيرنج يعني الريد هيرنج اللي هو إيه، أنت عارف مسابقة التيران لما بيعملوا البتاع الأحمر كده علشان الطور يدخل فيها. فدايما اللي بيقرا كتب اجنبيه ولا بيحل مسائل اجنبيه وبيحب يقرا كتب الكيس سولفنج، لازم يرملوا في الهيستوري حته ريد هيرنج. هم دماغهم كده يعني. ريد هيرنج يعني معلومه تتوهك، معلومه ملهاش اي 60 لازمه تتوهك برضه. يعني بيقول لك ده واد لعيب كوره وبيلعب كوره، فانت ممكن تقول ايه ده، بانيكولايتس دي ولا ايه، فيزيكال بانيكولايتس، ثيرمال بانيكولايتس، يعني جاله حاجه بسبب البراكتس بتاعه. ما علينا. اون اكزامينيشن في tender erythematous to purple nodules on both of his soles without epidermal skin changes. ده التوصيف الاكلينيكي. طب هتعمل ايه الحاله زي دي؟ بلاش، انا مش هقول لك نعمل ايه، احنا هنعرض حاله. عملنا سي بي سي طلع نورمال، سيري اكتيف بروتين يعني طلع نورمال اقل من 5 برضه، والكدني فانكشن والليفر فانكشن دي الكيمياء بتاعه الولد طلعت سليم. ايه بقى؟ حد يقول لنا تشخيصات. اريسيما نودوزم، الناس بدات تفكر زي ما انا رميت لك الريد هيرنج، الريد هيرنج اللي هو الايه بتاع الحمراء البتاع بيدخل فيها البانيكولايتس، انت هنا هتقول ايه
ده انفلاميشن في السبكيوتينس فات، فيبقى بانيكولايتس، اللي هو بقى اشهرهم الاريثيما نودوزم، اللي هو ولا مكانها ولا عنوانها، ما بتجيش هنا. حد قال بي سيل لينفوما، يا شيخ بي سيل لينفوما بينفول او تندر، صعبه شويه، بس ماشي التفكير شغال. ناس قالت لك روماتيك فيفر، ماشي، ها ناس بدات تجيب. في ناس قالت اكراين هيدروسيستوما. اسراء نعيم دي حضرت المؤتمر، لو حضرتي قولي، قولي هي مش اكراين هيدروسيستوما طبعا، بس انت شكلك لقطتي حاجه او سمعتي حاجه قريبه كده. ايوه حضرتك حضرت، بس انت حضرت وقلت غلط، هو مش كده. بس هو قريب من كده، الاسم قريب شويه. مواد قالت لك بالمو بلانتر اكراين هيدرادينايتس، يعني هو عشان كده اسراء كانت تقصد ايه، حاجه شبه كده، فقالت لك هيدروسيستوما، لكن الاكراين هيدروسيستوما دي هنا، ودي مش بروما خالص برضو، ده البروما دي حاله تانية انا عرضتها. هو واضح ان في ناس حضروا المؤتمر بس لخبطوا الحالات في بعض. مش كده، لا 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 مش كده خالص، ديت الباثولوجي علشان الناس تبقى معانا، ان في بيري فاسكولار وبيري ابنديجيال انفلتريت اوف ليمفوسايتس. فدي حاله اسمها ايديوباثيك بالموبلانتر اكراين هيدرادينايتس، تمام، وده اللي هو الاسم المظبوط اللي قالته مودة، تمام دكتوره مودة. لكن الدكتوره اسراء كانت قالت لك في اكراين في الموضوع، فقالت لك اكراين هيدروسيستوما. لا يا دكتوره اسراء، الاكراين هيدروسيستوما دي بتيجي هنا وبتبقى عباره عن فيزيكلز، كلير فيزيكلز، وبتطلع في الصيف نتيجه الهايبر هيدروزس اللي بيطلع هنا. ف لا مش كده. فبس كويس ان انت ايه بداتي تبقي مايندد بالموضوع، شاطره والله. فده الترم البالمو بلانتر اكراين هيدراتينكس، ده ترم كبير، وانا اتذكر ان في سب كلينيكال تايبس وفي حالات ريليتد للكيموثيرابي. يعني هو اغلب الحالات الموصوفه في الليتريتشر الاطفال عافانا وعافاكم الله اللي عندهم هوجكن ليمفومز او لوكيميز واخذوا كيموثيرابي، وبعد الكيموثيرابي الاكراين سويت جلاند دي ما استحملتش وبدا يحصل لها رابشر وبدا يحصل لها انفلاميشن بسبب الاكستروجن اوف كيموثيرابي خلالها. فبيبقى توكسيك عليها يعني، فبيحصل مشكله، فبيبقى ريليتد الكيموثيرابي في الاطفال، او الايديوباثيك تايب ده اللي هو بيطلع ما انتش عارف هو بيطلع ليه. في ناس تقول لك ميكانيكال او تروما او الكلام ده كله، كل دي الباثوجينيسيس او الباثوفيسيولوجي. السبونتينس ريزوليوشن هو الرول لو ايديوباثيك، لو مش ايديوباثيك ونتيجه الكيموثيرابيوتكس لما الطفل بيخلص دوره الكيماوي بيبتدي يتحسن. الكولشيسين احد العلاجات المطروحه، الحاله دي كانت اتنشرت في الجورنال في الامريكان اكاديمي على ما اذكر، وده قبل وده بعد العلاج بخمس شهور من الكولشيسين. انا خلصت المجموعه الاولى من عرض الحالات اللي كان يوم الخميس الماضي في بورسعيد كامب، مؤتمر ديرما بلانت في بورسعيد، اللي كان اغلبه للي تابعوا على الفيسبوك كله ابلايد ديرماتولوجي وحالات كلينيكال. ان شاء الله الويبينار اللي جاي باذن الله هنعرض مجموعه تانية من الحالات ومجموعه ثالثه بتتفاوت في قوتها شويه. الهدف مش الاستعراض، بدليل الهدف هو التيك هوم مسج لكل حاله من دي، وانا معنونهم اهو علشان تدرك الفكره من كل، او الهدف لازم تطلع بهدف من كل حاجه. يعني انا شخصيا لو هستفاد النهارده ان كل اللي سمعوا المحاضره دول اي حاله كومباوند نيفاي تيجي هنا يصورها بالدرموسكوب ويبقى حاطط في باله ابحث مع الشرطه ويبقى قاري وانس بير هيز لايف الدينجرس ساينز بتاعه المالجنسي ان جنرال، سواء ميلانوما ولا بي سي سي ولا حاجه ولا اكتينيك حتى كيراتوزيز ولا كده اهو، ويشوفها ويشك فيها ويقوم طالب لها باثولوجي، انا كسبت كتير، اللي هي الحاله رقم 2 الاوفر تراستنج دي.
أشكركم شكرا جزيلا. هحاول طبعا رفع الحالات على اليوتيوب قدر المستطاع. الويبينار اللي جاي إن شاء الله هنبدأ نشتغل ديرماتوباثولوجي، ونبدأ نهايلايت على الديرموسكوبي، نحاول نزق دول. الديرموسكوبي لو تلاحظوا كل الحالات اللي بعرضها يمكن 90% منها فيها ديرموسكوب، فأنا بشرح لك ديرموسكوب يا أخي من غير ولا حاجة أهو، يعني فاهمني؟ يعني عرض يعني النهارده احنا شرحنا الديرموسكوبي بتاع البي سي سي من غير ما تحس، وجبت لك اللي هو يمكن. بس قبل ما انهي برضه في حاجه انا نسيت اقولها، دول المنظرين اللي هو الكرتونايزد illustration ده بتاع النودولار بي سي سي، وده بتاع السوبرفيشال اللي هو بتلاقي فيه البراونش بيجمنتيشن والكارتويل وشويه بلاد فيزلز خفيفه وشكرا على كده. هنا بتلاقي البلوش جلوبيولز، وممكن تلاقي ألسر لا قدر الله، والبلاد فيزلز بتبقى اقوى واضخم. ده على سبيل المثال، لكن ان شاء الله احنا كل يوم اثنين مع بعض الساعه 10 او 10 ونص. اليوتيوب شانل معاكم، صفحه الديرما بلانت على الفيسبوك لسه عليها لسه عليها الويبينارين بتوع اليومين، كل يوم حوالي 7 ساعات او 8 ساعات. ممكن تبتدي تسمع المحاضرات دي. الاثنين الجاي هنعرض كلينيكال وباثولوجي ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين. ان شاء الله في مفاجاه قريب جدا قريب جدا قريب جدا. مش عايز اسرب واحرق الاخبار، في ريفيجن كورس، وده هديتنا كديرما بلانت لكل الديرماتولوجيست. ريفيجن كورس للجلد وللاوفيس بروسيدرز وللاستاتيك بروسيدرز. الديرما بلانت هتعمله لايف، وهيحضروا اتندي، وهنقسم مجموعات وهنشتغل. والكورس بتاع شهر 9 في ناس اهوت عندها معلومات. انا ان شاء الله فيري سون خلال ايام هعمل على الانترنت كل الديتيلز بتاعت الكورس ده. والكورس ده هيبقى ان شاء الله هنعمل فيه منح مجانيه برضو لعدد ضخم جدا. احنا عملنا اكتر من 500 منحه مجانيه في الديرما بلانت اللي فات ده، واللي جاي ان شاء الله يكون زيه باذن الله. شكرا جزيلا، نراكم على خير ان شاء الله. يكون مسجل اتعشم يعني. كل سنه وانتم طيبين، ذاكروا كويس. وربنا معاكم ومعانا ودعواتكم يعني، بس نسالكم الدعاء. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.